عمي لا تكسرون قلوب العالم، والله خطيه. عمي الما تريد والما يحب والما تحب، خلاص خلوا الناس تشوف حياتها. والله هضيمه من ينكسر رجال بسبب قلبه، وهضيمه من تنكسر مرة بسبب قلبها. الله يجمع بين كل اثنين ويهدي كل اثنين ويستر على كل اثنين، واحد يريد الثاني. بس والله كسر الخواطر، الولد كان يرجف من ساسر راسه يرجف، معيشته شعور الذلة والعزة والجاه والاهانة والفراق، وكلهن يقراهن قصيدة ورا قصيده، بكل الشعور عايش وياه. لازم انت ياخذ ليش على ترجف؟ لا، انا سببها يعني؟ إيه، بسبب الامور اللي مرت. في كنت تحبها؟ فقلت لها انتهى كل شيء وابشرك عيني لو تبكيك ما سكتها اسطرها. الله لا ينطيها وانت هيك دا ترجف قدام. الله يسلمك. انتهت؟ انتهى كل شيء وابشرك عيني لو تبكيك ما سكتها اسطرها. العلاقة اللي بيها مدة وتنتهي والزول هاي بعقلي ما احطها واقدرها. وياه انت وتقل فراق، انا لحظة وداعك ضحكة عابرها. الله. عشرتك ما تهمني الذكريات تريد. عشرتك ما تهمني الذكريات تريد. يا ذكرى تجينا اسحقها واشمرها. الله. وافرغ مني ماكو كلمة مشغول، كنت بس كنت وياك من نحكي، كنت بعذار اكثرها. افرغ مني ماكو كلمة المشغول، بس وياك من نحكي، كنت بعذار اكثرها. واخاف ببالك ادخل غرفتي ومقهور، ترى حاجات احبها وما اكسرها. اخاف ببالك ادخل غرفتي. ادخل غرفتي ومقهور، ترى حاجات احبها وما ما اكسرها. انا سؤال في الشارع ثقل، سؤال في الشارع بطبة البيت كل هبابة كترها. الله. انا سؤال في الشارع بطبة البيت كل هبابة كل هبابة كترها. كترها. وتعرفني الوجوه وما احط تنطيع، احط بقصة الوادم دفاترها. وسلامتك. زين عادي احكي رايي بيك؟ احكي رايك. شقد صعبة من اكو شخص يكسر شخص لدرجة يعيشه ثلاث مشاعر مختلفة يحطمه بيهن. مشكلة. مرة فوق الغيم إيه. ومرة على القاع، مرة جوا هي القاع. مشكلة بنادم، انت بنادم اذا ما تريده المفروض من البداية ما تريده، مو؟ ليش اللعب؟ ليش اللعب؟ انت قلتيها ست، اذا الشخص ما تريده المفروض من اول يوم، من اول اسبوع، من اول شهر تقول له هذا هو، انتهى كل شيء. بس هي انتهت ورقابنا بيناتها الذمة، مو؟ هي على طار انت. اي. انتهى بيناتنا وقمت انا احط اسباب، من يموت شمات احط الاسباب ما يعد. انتهى بيناتنا وقمت انا احط اسباب، اللي يموت شمات احط الاسباب ما يعدل. الفلح غشاش عود البذرة راد يعيش، راد يعيش، بس المشكلة المنجل. الله. الله يسلمك. طرف ثالث المنجل كان حظ وياك. اعرف ان اعتناءك مشهد ممثل، اظافر ما بقى قد ما مشلب بيك، وانا ادري اللي يشلب بالغلط يفشل. اظافر ما بقى قد ما مشلب بيك، وانا ادري اللي يشلب بالغلط يفشل. يفشل. سهمك نابت في عين المصيبة هنا، بضلتك وبطلعتك ماكو صورة حل. الله. الله يسلمك. سهمك نابت بعين المصيبة هنا، بضلتك وبطلعتك ماكو صورة حل. العواجب حكيك شلون العواجب تاج، هيك محسب ورغمان ضدت الذل. زين. واخجل اخجل ما مباوس ام صبح العيد، ام نبوس صورتك يا اهلي ما اخجل. اخجل ما مباوس ام صبح العيد، ام نبوس صورتك يا اهلي ما اخجل. طفل جيرانكم من يبكي ابكي وياه. الله لا ينطيهم. طفل لا يعطيهم. طفل جيرانكم من يبكي ابكي وياه. وذا يخرب مزاجك انا بتبهذل. سيفك كان قصبك بالي لي ذموك، بس بذبح سيفك عاش واستفحل. وسلامتك. سلامتك انت. الله يسلمك. عمي الله يعوضك ويجبر خاطرك الله ويجبر موجود. قلبك. ونعم بالله. إيه الحمد لله. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي الحكاية دائما اكررها على قولتهم، يقول خلي كل شيء ورا الله. والنعم بالله. حاشا الحمد لله. الاسمه ابو خيمة الزرقاء. لا ابد ما يقصر يعوفنا. ابد. حاشا الاسمه. شكرا يا.